ماكو كلمة توصفها ابد. استاذ هشام، اسئلة لا تخلي هيجي، ادب، ايش دعوه هالقد؟ لو جايب لنا اكتب ما في الملزمه احسن، صدق كذب. أسئلة وزارية مركزة، بس اللي قارئ يقدر يجاوب. استاذ عمر، ليش حابسين الطلاب بالسطح؟ والله احنا ما حابسينهم، بس نريد يراجعون هنا، فنجمعهم هنا وندخلهم للقاعه. يعني قصدك وجبة واحدة؟ اي، وجبة واحدة يدخلون، ليش كل شوية جاي واحد؟ لا، نسأله سؤال اجباري. استاذ، ليش تقولون اليوم اسئلة كلش مطولة وصعبة؟ لا، ان شاء الله سهلة على طلابنا، يعني اسئلة حلوة وبسيطة وهم فرحانين بيها، اصلا هم حبوا الامتحان. بس احنا نناشد من طريقكم طبعا كمساعدين، خلي يخفض لنا من الواجبات، امتحانات مدرسه وامتحانات معهد، يعني واحد ما يلحق. لك انت كبير، تستطيع. مليت، طقت روحي. الناشده يقللها، بس هاي حتى لو يرجعها مرتين راضين. انتم اليوم لقاء ويا طلاب استاذ هشام المعموري، تنكتل والله. شنو رايك بكادر تطلع له؟ على راس، خوش مساعدين والله. اكو مثل شيء يقول المعرف لا يعرف.